واحد بيقول طلبنا بيتزا بعد يوم طويل جدا في الشغل وانا مستنيها بفارغ الصبر، وروحت على البيت بدري. الدليفري وصل وانا طاير من الفرح، فتحت الباب اخدت منه العلبه ودخلت جري على السفره. فتحت العلبه وريحه البيتزا ماليه المكان كله، وبدات اقطع في البيتزا علشان الكل ياكل. وانا بشيل القطعه الاولى حاولت اعمل حركه استعراضيه كده وارفعها في الهواء قدام اخويا. فجاه البيتزا طارت من ايدي ووقع وشها على الارض، والجبنه كلها اتلزقت في السيراميك. امي دخلت المطبخ بسرعه علينا وقالت ايه اللي حصل ده. بصيت للمنظر وقلت لها البيتزا كانت مستعجله بس يا ماما، وقررت تمشي قبل ما ناكلها.